لك الحمد والشكر. شو اسم حضرتك؟ حامد. اخونا حامد كان معتقل بداخل فرع المخابرات الجوية هون، يعني شاف الويلات حتى فاض قلبه من البكي. هذا الفرع يلي لاقى كثير والاف الناس والمعتقلين داخله بشتى انواع القتل وشتى انواع العذاب على ايادي عصابات الاسد. انك انت، انا من عيلة من حمص، قالوا لي انت عيلتك فلاني، لكن نحن الكبير تبعك دايسين على راسه ومعاملين فيني العمايل، رح نعمل فيك مثل ما عملنا فيه. وانا ما كنت عامل شيء وما بعمل شيء، انا مسالم جدا. كان في نساء جوا؟ بس ما كان في نساء جوا؟ ايه. كانوا عم يعذبوهم ويغتصبوهم؟ اسمع اصواتهم، كنت اسمع اصواتهم، كنت اسمع اصواتهم. ما عم بتسكر كل لحظة بلحظتها، عم بتسكر كل لحظة. يا هاني هانوني اياها.